والله. ايه السباكيتي شنو نوعيتها؟ والله جايب لي ارخص نوعية اسمها حنين. شلونك؟ والله بخير. ادعي لي تصير غنية. والله يا عمري لو هيك كانت الدعاء مستجاب كنت هسه اقول لك ادعي لي الله انا كمان اصير غنية. والله اني همينة كنت هسه غنية وما اروح اشتغل وهيجي. والله كنت اقعد ببيت يم الصوبة اطبخ واقعد واكل، لا شغلة ولا عملة. اي والله الله يرزقك طبعا. بس والله هذا الغناء الغني يعني الصيت الغني هذا مو بايده وبايدك، بايد رب العالمين. من انسان يجي على الدنيا بيكون رزقه معاه، بيكتب لك هنا يا انت رزقك رح يكون قليل، رح يكون كثير، او رح يكون ابد ماكو. اي والله يا رب زينات تصيرين غنية ان شاء الله. الله يرزقكم وكمان بعدين يرزقني. لا بنات، امي دايما بتقلي يا حيوانه لا تقولي الله يرزقكم بعدين يرزقني، قولي الله يرزقنا ويرزقكم. اي اي والله. وين حمودي؟ حمودي نايم. يلا بنات خلينا سباجيتي على النار، تعالوا نشوف. ايه والله صحيح حبيبتي، يرزق الجميع. خليها تصير ريحة الباتش. الله احسن شركة هاي، والله ما اعرف شنو هي احسن شركة. باسل عنده ارخص شركة، ارخص نوع بتكون انه هذيك احسن شركة. اي والله. شنو نسوي؟ راح نسوي سباجيتي. تعالوا نشوف باسل وين ما تروح تفور هاي. اي والله. شوف بنات مكنستي حسه بالشاحن همينة. امبارح ابليسة طلبت وحدة، اليوم طلبت وحدة تانية. هاي المكنسات اللي تريد اليوم تجي على اللايف تاخذهم. تمام. هاي المكنسة ابو 90,000 يخبل. إيه. والروبوت مالي همينة. بس سويت واحدة قليلة كتير. والله. ماما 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 ها أمي. هاي كل العالم تسوي هاي الدرجة. يوجد فوانيس رمضان. هاي الدرجة. أصير لك آني فانوس حبيبي مصطفى الشمر، آني أصير لك فانوس رمضان، وش تريد آني جاهز. والله ضايجين بدونك. يا أهلا بيكم ونحييكم وعلى راسنا ونخليكم. وتحياتنا لكم. سباجيتي. هلا هلا يا مريومه. وين شلونك باسل؟ هلا يا مريم، على الثورة على راسي. اي والله كلنا، اي والله فعلا. شنو تخبل؟ ابليسه شوفوا هاي اللي قلت لكم عليها، طلبت اليوم مكناسه ثانية. ابليسه غيري اسمك. ايه سويها مصطفى. سويها شيطانة عادي. شيطانة ليش ابليسه؟ ليش ما تردين علي؟ لك فدوى لروحك. يوجد منحف. شخصيا اني انحف، اني انسان منحف. باسل قلهم اسرع التكبيس، ما ابي كبسه. سيران صار له ساعه بالمطبخ ما في غير 150,000 تكبيسه. عادي فداهم، فدات اصابعهم. هسه شوف اصابعي مثلجه، والله العظيم مثلجه. والله مثلجه، ايدي كثير كثير حارات واني ايدي رح يوقعون مني. اي والله. ايدك بارد. اي والله بارد، شنو اسوي يا عمري؟ الله يخليكم يخليكم. يلا بدك تاكل طماطم، بدها اسوي لك بسطاوه؟ ايش تسوي شوي؟ ها؟ سوي لك طماطم، منورين بوجودك. خلي لك فوقها بيضتين. بس شنو اسم رشاقتك؟ علاء. ما انا رشيق يا معود، هو اني الكرش مالي مخليه على الجنب وجاي اباع. احلى باسل. بوس ايدها لك احلى انت. استغفر الله. الله عليك انت. الله عليك انت. الله عليك. لا لا. الله عليك. لا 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 زيلان زيلان لا. اعطيني فلوس. واللي ببوس الايد واحد بيعطيه بالمصاري. اعطيني فلوس، انا ماما هذا. اعطيني فلوس. اشوف عندي فلوس. يلا اعطيني. انطيني حتى لو ربع. هو بدي ادور على الربع اذا اكو الف الف. لا والله. او استقعتني. لا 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 بعد ماكو، ما اخسر بعد، بعد ماكو. هاي الربع هسه بتجيب لي بسكوتين بيها، لا، بتجيب لي الشيبس ابو الربعين بيها، اثنين بربع، في شيبس اثنين بربع. إيه، واحدة لك واحدة ايه. لماما. بيقول ادخل للفم، لا، افتح فورا للفم. هاي الكيس اللي هيك تجي نحيفه. إيه، عرفتوا؟ ماما. ايه، افتح وادخل للفم، فاني اجيبه اثنين بربع. ايه، انا متابعتك من النجف، كل الهلا. البوس مش بلاش، اي والله. حتى البوس بياخذ عليها شكرا فلوس. يا عمري يا رقية. ها. شو طبخت اليوم؟ والله انا ماني جوعان ابدا، هسه اكلنا، هسه ما صار ساعتين ما اكلنا. إيه. احب هذا الشبس واني احبها. يابا زينان راح تسوي زينة رمضان، عاد شلون؟ بس شو وقت نسوي بنات زينة رمضان؟ راح اعرس، يعرسوا روحك. تعي، مين هي بدها تعرس؟ مو هسه. مين هي بدها تعرس زيلان؟ وينه؟ راح اعرس زهراء، زهراء. يبو، فرحانة ولا زهراء؟ فرحانة، راح تعرسين؟ حبايب، زهراء راح تعرس. بعد يومين. الكل تعالي. يصفق والكل يرقص. يلا. يلا يلا نرقص لزهراء، راح تعرس، ولو هي كذابة بس مو مشكلة. يلا حبايب، يلا بعد بعد، يلا زيلان. يلا. مع بعض. نغني له. غني لها، يلا. غني غني. وقويها، وقالوا زهراء راح تعنس. اويها. وقالوا راح زهراء راح تبقى يم اهلها. اويها. وهاي زهراء ما عنست، عرست. ولا لا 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 لا. وليش زهراء طلعتي عرستي مو عنستي؟ يومك راح تعرس. طيب انت هسه راح تعرسي، انا هون شو دخلني؟ انت راح تعرسي، انا هون شو دخلني؟ شو خصني؟ شو دخلني؟ شو دخلني؟ البنية فرحانة، الله يسعدها. فرحانة، مو تجي تفضح حالها، شنو يعني؟ الله يسعدك بالدنيا والآخرة، وإن شاء الله زواجتك دهر، وعقبال كل حدا single كمان. الله يبعث لكم ولادين الحلال يا رب. كل واحد رح يكون يعني نصيبه كمان بشخص ما بيستاهله، الله يبعد عنكم هذا الشخص اللي ما بيستاهلكم، والله لا يخرب بيت حدا يا رب، يخلي لكم اولادكم واحبابكم وجهالكم، لانه الله لا يخرب بيت حدا. زهراء نعرس؟ لا، زهراء راح تعرس بوحدها. ايه، شلون مخليه حداد وشلون راح تعرس؟ والله ما ادري. صحيح، شنو هاي ولك؟ زهراء مخليه حداد وراح تعرسين، شنو؟ شنو السالفة؟ وفاة إمام موسى الكاظم. اي بنات، صدقا هسه ما لازم تسووا عراس انتم، مو؟ باسل. لانه وفاة الامام. باسل، احبك. في 10 يوم، اي، ناطره بسباجيتي. تحية بسبع روس ان شاء الله. فاطمة، ادري بسوالفك، هسه تطلعين يا محمد يا احمد يا جعفر. طلعي من هالابواب، طلعي من هالابواب. اوني ولا زميرو نوكم، اري والله اوني ولا زميرو نوكم. نوكم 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 نوكم، وانا ازبرشيو نوكم، مو برشيو، لا. اوني ولا ستوتو نوكم، اوني ولا قربتو نوكم. احلى عائله، الله يحلي ايامكم، يلا. أحلى أنتوا وين ما قوموا كنتوا. نروح على المطبخ. زيلان. إيه. المطبخ محل النسوان وليس محل الزلم. يا قلبي انت، صح. تمام. تعال اقول لك كده. تهمي، ها انت ظلي هون، انا بروح بطبخ وبجي. يا عمري انت، قوم. إيه. يلا قوم. إيه. يلا. انتوا مين قال لكم يعني شو اسمه محل؟ شو اسمه ما محل، محل منو؟ ياهو منو؟ يلا امشي. ام حمودي، ارجعي اشتركي، ارجعي اشتركي. السباكيتي عجن، اي والله عجن. تعجن روحك ان شاء الله، ما انت عجنتي روحي، تضلك على السباكيتي. لك روحي انه بتروح الرقد، ايش قد سريعه. احبك باسل. نور، انت بنيه لو ولد؟ بنيه لو ولد؟ والله هذا مبين عليها ولد مو بنيه. انا ما حد جاني وكانت بنيه تحبني، كلهم طلعوا ولد. خرب يومك. اي والله خطيه، حمودي نايم، حمودي نايم والصوبة شغالة، الجو حلو. اي والله. عندكم كهرب؟ لا ماكو، ما شايف الكهرب ضارب براسي، كل شعري هيجي واقف. وين زيلان؟ بالمطبخ جاي ترقد. هلا هلا سر قورة، من سر قورم؟ سباس دەکەم. چاو ماني. بس شنو تستخدم لشعرك؟ حمودي من يشخ خلي على شعري والشعر يطلع. شنو استخدم يعني؟ چیتان هەیە لێرە؟ بەخوای و معکەرونی چا دەکا. ئەمش حەزم لە تەماتەی بوو، تەماتە بەڕوونی. خل نروح يما، شو تريد؟ ها شكو. ليش التليفون يجي لازمها؟ باسل كيف حالك؟ هلو يا نو. بس افرم بصل قلبي. انا بعرف، انا كل ما اجي لهون لازم افرم بصل. اعطيني سكينة. نريد منحف باسل. اني المنحف. جيب السكينة بس شوف بالاول بص... هاي نص البصلايه شرايح خليلها هون، رح اسوي لها طماطه بالدهن بالطاوه همين، على مود بعد ما يقول لي ليش ما تسوي لي طماطه بالدهن، حتى يقول لامه سوي لي طبخه طماطه بالدهن زينان ما تسوي لي، مثل قصه الشاي. شلون يعني هيك خليها؟ شرحات؟ اي شرحات. كافي كافي كافي، هدول بس فقط للطماطه بالدهن هيجي، تمام؟ رح اسوي له مثل هذا الطماطه بالطاوه ويا البيض، سهلة وطيبة وبسرعة تستوي. والثاني سويها ناعمة على مود سباجيتي. اي والله رح اسوي لها لاجعة همينة. طماطة لاجعة تخبط. ليش امك راحت يا باسل؟ قلهم تعاركنا وراحت يا بنات، تعاركنا وراحت، قالت بعد ما اجي لبيتكم. يلا هدول سويها ناعمة. ويا الله يا ضمي ناعمة. زوجي لما خبرها. بسم الله الرحمن الرحيم. بنات هسه تصدقونها ماكو هيجي شي، بس عمة باسل توفت بسوريا وهي جايها خطار، وكل قرايبين باسل ببيت اخو باسل هنيك غريبين، فعلى مود هاي قالت بهاليومين اجيكم. والله يوميا تدق، يعني امبارح اتصلت تقول شوفوني احمد وخذوا شويه حكي، على اساس اليوم يجون بيت ابو علاء، قالوا اني من اجي وياهم اشوفكم وروح، بس ما بعرف ابو علاء كانه ما اجى اليوم، ما ادري اذا يجي ولا. عدلي مخدتكم حمودي، يلا هسه عدل له اياها. بنات والله لجعت المعكرونة، لجعت والله، لجعت يا جماعة. يلا لا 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 علي لا علي لا علي لا. إيه عادي الا يعجل والله، شنو نسوي؟ لا لا بنات لجعت شوي يعني من تحت. هاي خليني احط، خليها على النار تنشف ونخلي لها زيت نطبخ. يلا ها. وين مكانكم؟ اريد اجي عليكم بالبيت مكانه يا ابو روجين. قلبي خلي لهم زيت. لمين؟ زيت شنو؟ باسل کوی بخیر بباشید بس سلامتی تساومانيو. الزيت الزيت الزيت. يلا وخر وخر وخر. حبيباتي كبسوا شيروا. لا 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 تتعبوا روحكم حبايب، لا تكبسوا ولا تشيروا. واوت حيبين يا باسل فضي البصل بيها. دقتي فضي البصل بيها، انا رح اسوي صوص المعجون. ارقدوا وراي ارقدوا وراي ارقدوا وراي. يلا يا جماعة انا رح اسوي معجون الطماطة. اجي خطاه كل البلد. زيت يمك هنيك. يلا خلي زيت. شو؟ علي لا تاكل هي هيجي نية، مو طيبة هي. علي عم ياكلها هيجي نية. محمودي شكرا لشيراتك يا قلبي. بنات هي معجون الطماطة. تمام؟ نخلي له رشه بقدونس همينه. بقدونس لو معدنوس؟ مقدنوس. ها. عدلي راس ابنك، والله رحت عدلته يا قلبي. مين؟ لا تسويهم حاره. لا لا، وعد ما اسويها حارة هالمرة على مود الجهال بنات. ها، حار، هذا يريد حار. هذاك اليوم ايش قد حبوها والله بنات، خلصت كل السباجيتي. بالعادة اسوي سباجيتي يبقى صحن الا ادبها 3 ايام 4 ايام، بس هالمرة هذاك اليوم ما بقيت ولا شوي. شوي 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 شوي، كسر كسر الجدريه، ما يصير هيجي باسل. شخ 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 شخ، شكو؟ شو اسم المعجون؟ اسمه معجون طماطم، صح ولا لا؟ مظبوط وليس صحيح. اسمه معجون طماطم. معجون طماطم، عافية. هيك بدي اياكي من بعد اليوم، هيك اريدك. ايه. معجون طماطم. ايه. دقيقة، إذا قالوا لك شنو اسم الزيت، شو بتقولي لهم؟ زيت نباتي. زيت نباتي. زيت نباتي، زيت دوار الشمس، تمام؟ بنات، رشة نعناع ورشة فلفل اسود، تمام، وهاي الملح. بلكي يجينا شركة ابو الزيت او ابو المعجون او ابو التمن نسوي لهم اعلان. ليش تجيبي الاسامي شو اسمه؟ خلص خلص، ما احكي فيهم. صح لو مزبوط؟ مزبوط، صح. شلون لعب؟ مو وياكم. بنات، رح نسوي لكم شيبس باسم باسل، وباسل رح يحط لكم هذا الصورة اللي هيك يسوي عيونه، شلون هيك، اي. لا يا معودة، يا جبس، هسه كلهم يقولون ها، هي كلها صارت شباسة، العراق كلها صارت شباسة. ايوه، كلها كلها ما نسوي شيبس. نوب احنا نسوي شبس؟ لا يا لا. شو تقولون، نسوي له ولا؟ ماما ماما ماما. والله الشركة إذا تشوف صورتي على الجبس، عفوا مو شركة، الجهال من يشوفون حتى يبطلون ياكلون الجبس من اساسه. بس تعال شو نسوي؟ ها؟ نسوي شيبس على مود الاضرار، انه هذا مضر للاطفال، ما حد ياكل. لا لا، تبدا. ايه، شيبس ابو جنة بحياتك باحلامك تاكلها، ماكو هنا، لو اكو هنا قبل اجيب لك شيبس ابو جنة. صرعوني فيها، تمام؟ اي حدا يقدر يدز لنا شيبس ابو جنة، حتى لو فلوس نحن نعطيكم الفلوس، بس خليه ما يبغى هذا الحسرة وهي جهالي. جننوني. ابو جنة وابو جنة، والله بنات جهالي يريدون كرتونة شيبس ابو جنة. نربح هدايا. مشكلة هنا بأربيل ماكو، ايش قد دورنا. إيه. ماما ماما ماما. ها. بس في موضوع. بس في بالموصل، شفتوا؟ حتى هو يعرف. ايه والله. ابو الشامية طيب والله. والله نحن ما ضايقينهم. والله ما. يلا بنات، هاي خليت رشة نعناع وفلفل اسود وملح، وراح اجيب ظرف ماجي، okay؟ ظرف ماجي اذا فيه. والله ما في. يا جماعة ما في ماجي، عادي بدون ماجي اليوم؟ اي والله احنا بسليمانية ما في يمنا، اي هو بس بالمحافظات في. مو شيفان وعدكم، شيفان راحوا فوق بعض، والله ما شفنا بعد. الجهال من يفوتون على اليوتيوب يشوفون فيديوهاته ما شاء الله، والناس جاية تسوي وتاكل ردة فعله، فصار عندهم فضول. مثل الشوكولاتة دبي، ليش قد قالوا لي نريد شوكولاتة دبي، فهسه كمان مصرعيني بالهذا. اي والله. شنو الطبخة؟ سباجيتي وطماطة بالدهن. هاي شوية فليفلة، هاي مو حارة، هاي فقط مع البابريكا. تمام امي، روح لجوا. ابي ورجي. ايه ها. شايفين من كتر. يلا روح لجوا. بس تصور نجيب كرتونة ويطلع لك سيارة بيها، شو ردة فعلك؟ ها؟ وين اكو هيك الشوا؟ بطاطا، زلاطة. اي والله بلكي يطلع لك سيارة. فيلم هندي. يطلع لك سيارة شو تسوي؟ ارقص واني نايم، شنو اسوي؟ زي هذا خامس مرة أقول تجون لبغداد، والله ما نقدر نجي للمحافظة. سويها سادس مرة. اي والله. سادس مرة على مودي. خلي شوية حرارة، خليت. مشكلة. بس مو حارة كثير على مود الجهار. ملح خلي بدال الماجي، خليته. علي روح لجوا أمي please، يلا. علي ال please روح لجوا، أحسن ما سيحنا البليس. حتى بالموصل قليل. يلا الله يرزق الجميع يا رب. هاي شنو؟ هاي معجون شويه. اي ما ضل، هاي ما ضل بيها حيل، احترقت ترى يعني خلاص. هسه وقت هاي بيها، هاي بيها، وهاي بيها. معكرونه ما يعرفون يطبخون بعد شنو؟ هاي بصل بنات، بعد ما تحمصت ويا الزيت خلينا فوقاها المعجون طماطم. هاي بصل وهاي فيها وهاي فيها، واحترق البصل ورجع البصل. يعني معكرونه ما تعرفون تسوون؟ صدق تحجون؟ من نص عقلكم؟ لك اكو بنات لسه من جديد عم تطبخ. فاتت اكو بنات من جديد عم تطبخ، بدها تتعلم طبخ على مود تروح يم زوجها تطبخ له. بنات جديد عم بيطبخوا؟ ايه. خلي لا يطبخوا. ليش؟ ايه والله صح كلامك، حكت البصل. لا لا ما احترقت، صارت هيجي. تعالوا يمنا بالموصل نضيفكم، لك فديتكم، بيوتكم عامرة يا رب يرزقكم من حيث لا تحتسبون. خلي ماجي، ما باقي ماجي بالبيت والله يا جماعة. هي طيبة بدون ماجي، وإذا ماجي فيه هم. تعالوا لبغداد إن شاء الله. يلا كافي بنات، هي تحمصت هيجي. okay راح نخلي عليها المعلق صفاء رفض، ما نطلع ويا المعلقين. ماما شوف هاي بجنبك. ايه بابا ايه، روح لجوا هسه نجيك. يلا روح، خليكم على راسنا. سالمة روسكم والله، الله يسعدكم. ايه ايه بابا ايه. خلي الثوم يصير طيب. خليتي الثوم يصير طيب؟ ما خلينا الثوم يصير طيب. ماما شوف صورة الجنة. اي امي. تعرفون تسوون محروق باصبعه؟ شلون لعد؟ ما نعرف، ما نحبها بنات. تعالوا الميسان. انا وباسل ما بنحبها، لا هي ولا كوسه باللبن شيخ المحشي. ما عندكم طباخ؟ والله ماكو يا ريحانه. يعني شلون اكو ناس يمكم ما تحب الدولمه، احنا همينا ما نحب هاي الاكلتين. اي والله. ها شوف اللون مالتها حلو. خلي بهار اندومي. ماكو والله، ماكو بنات. نص من نجيب البهارات الاندومي يبقى لنا بس الفليفله، والفليفله همينا اجمعهم. اذا اروح السوق راح اجيب لك. لا لا، البهار الاندومي نفتحهم نخليهم بالاندومي، والفليفله من يبقى شو اسوي؟ اصمدهم واخليهم طبخه ثانيه. اي والله. سلبوع، مين هذا السلبوع النوب؟ رفض يلا رفض. شوي زين بس لا تكسرهم. شلون لا تكسرهم؟ شلون لا تكسرهم بنات؟ تعالي. حجيب الطماطم. هي الطماطم بالدهن تسوي. okay. بنات الطماطات اللي عندنا كلهم هيجي صايرات، ما ادري ليش هيجي صايرات والله. هاي راح اشيل من هنا ومن هنا، من هنا، من هنا، من هنا. اي هدول هسه راح نقطعها هيجي، ما راح اسويها ناعمه، راح احطها بالطاوه هيك. انطيني شويه زيت خلي على البصل. هذا خلينا شويه مي. والله حط له شويه مي، شوي. ها لا زيت. اي راح اسويها راجع باسل. هاي طماطه بنات، بصل. okay، وراح نخلي له الطماطيات هيجي، اخلي له فلفل، فلفل اخضر همينه بخلي له اياه. هاي حاره؟ طفت النار؟ لا ما طفت، لا مو حاره. كافي. هاي طماطه بنات. تسوي زلاطه خس ويا شنو؟ راح اخلي له هاي الفليفلايات هيجي. حليان، شكرا عيونك الحلوه. وهاي الطماطة. تمام. ما عندكم طباخ؟ يا ريت لو عندنا طباخ. وهاي الطماطة الثانية، وهاي الطماطة الثالثة. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. خلي البصل والفليفلة يتقلون حتى الطماطة. هاي رح اسويها بس هيجي بنات. وين مختفيين؟ والله الطماطة بالدهن اني اسوي مثل ما قلتي، احمس البصل وهاي، وبعدين اخلي لها طماطة ناعمة، بس هاي رح اسوي لها اياها هيجي لانه بالاول كان طبختني طماطم، وبعدين قال لا تطبخين، احتاريت وياه، فشلون ما كانت خليه ياكل. ها. طماطم بالدهن هيك تصير؟ هاي طماطم بالدهن هيك تصير؟ باصر احتاريت وياك ترى. ها. كيف حالك؟ هلا وليد، ولد، وليد، ولد، ولد. طباخ مطفي، مو مطفي عيوني، والله العظيم مو مطفي. ها بنات، هاي الملح. هاي الملح، طماطة بالدهن. ايه هذا هيجي جاهزة سهلة. مو هيك تصير. اي بنات، اني افرم البصل، احمص البصل عليها فليفله ناعمه، وبعدين اخلي لها طماطه ناعم، تمام؟ اي بس لين هسه هذا هيجي يريدها. والله كنت راح اطبخها بالطريقة الاولى اللي اسويها، كنت راح اسوي كمية شوي هواية منها، افرم الطماطه كلها واسويها، بس لين ما يريد احتاريت وياه، راح اسوي لها اياها هيك. هسه هذا من تصير وتستوي شو راح نخلي له بنات؟ المعكرونه جهزت؟ تقريبا. يلا كافي. يلا هاي الطماطة بنات، خليها بس تحمى شوي وبعدين ننصي تحتها. okay يلا وخر وخر، اعصابها تعبانة لك. اخ يا هدى هالاسبوع كله تعبانة. حلو. هسه شوفي شوفي، بعدين يقولون زينان ليش تعسل، بس شوفي حرك شوي ولوته هنا. انت اللي حلقتي. اني؟ انت اللي. اني؟ مو قول أنا. والله. قول والله. قول والله. قول والله. ها. حبايب وين تكبيساتكم؟ يبو فين احمد؟ احمد نايم. اكو بضاعة اليوم؟ اي ان شاء الله. هسه ناكل وقبل نروح. بنات باكر رح ناخذ الجهال على محل الالعاب، نفتح لكم live لو لا؟ على محل الالعاب نفتح لكم live هنيك لو لا بنات؟ قولوا لنا. قولوا لا. شو تسوي انت؟ شو تسوي؟ شو تسوي؟ شو تسوي؟ شو تسوي؟ شو يقولون باكر؟ ماكو شيء. ها يقولون لا. صدق؟ اكثرية التعليقات كلها لا، لا تفتحون live. اي خلص والله افتح لكم هنيك محل الالعاب، والله صار لهم شهر يدودون منا بنات، بس باكر ماكو طلعت الطلعيات، فباكر ناخذهم. وحف هذا كمان عطلة هلال. ماما روح لجوا لا تنكد، تمام؟ اليوم ماكو، اليوم ماكو، باسل ماكو بيضة اخلي لك عليها، دير بيض وياها طيبة. ها؟ في بيضتين ما في؟ لا والله ما في بيضتين؟ ايه رح نروح خلص. من دون بيض. دزه خلي يجيب بيضتين. خلص من دون بيض. علي روح جيب بيضتين. انطيني فلوس. لا ما يحتاج بيض. يلا يلا بربع كم وحدة بتجي؟ وحدة. قول والله. اعطيني ربع ثاني يجيب اثنتين. بعدين باكر تصير خلي يجيب 1000، شو نسوي؟ يلا ها روح جيب بيض. بدنا نروح بعد. تعال جيب بيضتين. يلا روح روح خلاص. روح روح خلاص. مساء الخير، مساء الورد. حطي وياها طماطة، دبس الرمان وعصري ليمون. اعصر لك ليمون عليها؟ لا يا بلا، يا ليمون، لا يا بلا. الكل يصلي على النبي فدوى لقلبكم. عندكم غدر ضغط؟ اي عندنا. حطي وياها طماطة دبس الرمان، ما عم يخبر. اخلي لك دبس الرمان شوي رشه. لا يا بلا. اي خلص. ما يقولون تسوي انت؟ عليه الصلاة والسلام. شو تطبخين؟ طماطة بالدهن وسباجيتي. سباجيتي جهزت، باقي عنا بس الطماطة تصير. اي الليمون ديزي شوي، خلي بس هيك. إنا لله وإنا إليه بري دوبر. لا تحطي شيء. خذ. ها شنو؟ حط لها رشة. رشة شنو؟ رشة ليمون. من كل عقلك؟ اي والله من كل عقلك؟ بنات شو اسوي؟ والله احتاريت وياه. الطماطة يصير طيب بس بلا بيض، بلا بيض. اسوي لك بلا بيض عادي. مو انا اقول بلا بيض. لا، كنت رح اسوي له بيض، احط عليها بيض واخلي له جبنه، يحب هاي الطريقة كلها. لا، انا ما احب الجبنه. إيه، يلا رح اسوي لك اياها هيك. ها روح. انا رايح حبايب، bye. بيكون شيء؟ تشرب شنينه؟ اي، اشرب شنينه. يلا هاي استوت. هي صايرة تصير، خلينا نحركها هيجي. تعالوا شوفوا. ها؟ تليفوني وين خلاه علي؟ ما أدري والله. تليفوني لازمني انا، وين خلاه علي؟ شوف الطماطة، الله. تليفوني وين راح؟ ما أدري. حطت ليمون. كذابة وليش كذابة؟ انت ايش قاعدة تكذبين؟ انت ليش كذابة؟ والله هسه افرغها كلها فوق المعكرونه. لك لا والله، لك لا والله. هلا باسل، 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 ما حطت. عم تصدقني؟ عم تصدقها. لك انا مرتك، مرتك، لك انا مرتك. لا والله، لك بدعتي، لا بدعتي، لا. ولا شربت عليك البيوت، خربت البيوت. ارتاحيتي؟ ها ارتاحيتي؟ بدعتي عندك، لا بخواتي، يا خواتي، غلاوتي عندك. لا ما خليت، ما خليت. لا ما حطيت، شو بدي قلبكم آني. ارتاحيتي؟ ارتاحيتي؟ هاي الراسة على راسك تصير زفرة، هاي على خشمك، هاي على حلقك، على مدة انه دخل هيجي بحلقك انه إيه. هاي وحدة على خدك، هاي وحدة على خدك، هاي على المود زين. شلون صرتي؟ ها شلون صار بيكي؟ منو قال لك هيك تسوين؟ البنات قالوا لي خلي عصرة ليمون، أنا قلت ما هذا إنه ما أكسر برك طلبهم. هلا وصل الطلب والضوء يجنن وشكرا لكم. قلت له لزوجي الحق اليوم على الستوريات والفعاليات، فدوى قلبكم، الله يحفظ لك زوجك ويرزقه من حيث لا يحتسب، على مود تجي دايما تشتري من يم زيلان. ها مي. مي؟ يلا. إن شاء الله يلمس التراب يصير بإيده ذهب، أنت كل زوج عندك موجود يا رب. هسه والله لو مو منكم كنت اخلي له هذا كمان بالطماطة بالدهن فوق البيض تحت البيض، اسويها ناعمة. والله تروحوا تخربوا علي ال live، والله كنت ادرس له ناعمة ناعمة ناعمة. ايه بابا عم بيشوفني على ال live. ايه بنات هذول لازم ينكبوا ما يتاكلون. ايه بنات هاي رشة ملح فقط للبيض، okay؟ وهي رشة فلفل اسود فقط، بس مشان ريحة البيض. الله، شوفي شوفي، وخر علي، الله عليك وخر. بنات شوفوا شوفوا شوفوا، شايفين طماطة شلون صارت؟ هسه خلي له البيض. هسه هي على النار هذه لازم تستوي البيض. خليه تستوي البيض يا جماعة. نسوي الشنينة، هاي الأكلة ينراد لها شنينة همينة، الشاي ما يريدها هو. رح جيب الشنينة يا باسل. ماكو لبن باسل، ماكو لبن قلبي. البراد مالتنا صاير مثل هاد، ما بيها شي بنات، هاي تكفينا. يلا والله ما باقي شي فيها، باقي فيها بس الأدوية. والله عبالك فاتحين صيدلية، بس أدوية بنات، أدوية. باقي فيها بس الأدوية. لو كنا فاتحين صيدلية ما كان هيك ينتبه. وهاي الليمونة اللي ما ضل فيها نقطة مي، خلينا نخليها فليفلايات. في تونس انسى نحن نسميها عجة. زيدان زوجي هم ادعي له الله يرزقه لزوجك يا عمري، انت وكل حدا متزوج الله يرزقكم ولا يخرب بيوتكم، وان شاء الله الله يخلي لكم اولادكم يحفظ لكم اياهم، وايامكم تكون كلها سعادة وحلاوة، وبعيدا عن البصل. هدول مغسولات جاهزات بنات، لهيك مخلينهم بالكيس على مود ما يخربون. okay ما بقي شيء، هدول هن البنات راح نخليها، وهاي واللبن كافي. خلينا نسويها شوي خفيفة عاد. ماما اعطيني هنا. ايه احلى تحية، هلا يا عمري. هاتني، ها روح خذها لجوا. ماما ليش ما سويت مال مو حار؟ أنا بدي أجرب، إذا ما طيبة بدي آكل مال حار. إيه هسه بنات هي جهزت. أخلي لك جبن باسل، باسل أخلي لك جبن بسرعة. باسل باسل باسل، خلت مي من الحنفية، والله المي الحنفية كلش نظيفة يمنا. يلا دقيقة. باسل باسل يا باسل، لا حول الله. باسل نخلي هاي جبنة الموزاريلا بنات. خلي له الجبنة. والله بنات ما عم يسمع والله العظيم. ماما أنت مال صغير. أعطيني مال صغير. بدي مال كبير. شنو؟ سفرية. سفرة سفرية انطتك اياها، اخذ الخبز بسرعة يلا. شنو نوعية الجبن؟ الجبن موزاريلا قلبي. ايه اكو باسل. ليش؟ تعال. العشق دروح، جاب لي حبك غير الجروح، كان ادمان القهر وعدك بسرعة اختفى، وكان همي تكون يمي، كسر قلبي هالغرام. وغيب عني فدوى غيب يا عدو وجه حبيب، مثل اي واحد غريب انت صرت. بنات هاي الحبة مشان المعدة، لأنه معدتي أنا عندي مرض بمعدتي، ما بعرف، الله لا يريدكم الوجع المعدة، ما أدري شنو، سنين وعم عاني منها، سنين وعم عاني منها، الله يسلمكم. بس ولا مرة إنه هاي إنه عرفتوا عم بتحمل الوجع، على أساس بهالكم يوم همين أروح على دكتور المعدة مرة جديدة، سويت ناظور معدة، والله العظيم بنات متت. الفليفل الحار ما عم باكل، ترى عم باكل الفليفلات الخضراء اللي مو حار، يعني هدول شوفوا عم باكل هدول مو حار، هدول بس يجوا كشكل هيج، ومع هيك معدتي عم توجعني. فما بعرف بهالكم يوم انطوني اسم دكتور شاطر، الله عليكم اكتبوا لي على الواتس اسم دكتور شاطر، لانه رحت سويت ناظور معده فد كم شهر صرت زينه، وبعد الحمل بحمودي همينه صرت زينه، بس هسه راجعت لي بنات. القهوه ما يصير والله، قبل شوي اجونا خطار سويت 3 قلاصات بس شفه من يوم باسل شربت فقط. بنات هاي جهزت، هاي رشة فلفل لباسل، تمام، بس هيجي كمنظر. ها منو اجتهد على هاي العشاء؟ عندك طماطتين وعندك بيضتين وعندك هيك نص بصلاية من البارحة، عقب بارحة رح يخرب بالثلاجة او انتي شايلتيها بالحافظة، استرميها وسوي هيك وتعالي اتعشي ويانا. يلا يا باسل الاكل جاهز. وهاي السباجيتي خلينا نحميها بعد شوي ونفضيها بنات. يلا جرثومة المعدة عندي دمرتني، أنا همين رحت قالوا لي عندك بكتيريا، سويت كل التحليلات، تحليل الدم، التحليل الثاني، سويت كل التحليلات أنا وقتها والله العظيم، سويت تحليلات، سويت ناظور معدة، راحت عندي الوجع بعد ما حبلت بحمودي راحت، بس هسه من جديد عم توجعني. بس شنو بنات، مو دايما عم توجعني، يعني مثل هذا مغص بتجي بالمعدة، يعني اوقات مثلا ما فيني شيء تمام، قبل بيجيني وجع بالمعدة وبتصير تلعب نفسي، يعني بروح على الحمام بدي زوع ماكو شيء، بس لعبان نفس من كثر الوجع عندي. هاي هي، اي والله، الله لا يذوقها لحدا يا رب. هاي 3 خواشيق على مود المعكرونة، والمعكرونة نفضيها هنا، اروح اجيب واجي. هي كانت حارة بس هيك شوي تاني، خلى التفاح زين للمعدة. مشكلة أنا أشياء الأعشاب وهيجي سوالف ما أقدر أشربها، إي والله ما أقدر أشربها لأنه ما أتحمل. هاي بنات، هاي المعكرونة تمام. أني نفسك حتى تطلع ريحة مو حلوة من حلقي، لا أنا ما عندي هذا الشيء والله يا جماعة، هذا بيكون عندك شو شيء تاني، هذا مرض تاني، بس أنا لا، بس وجع، عرفتي؟ إيه والله. يلا بنات امشوا ناخذ هدول ونجي ناخذ البواقي من ورا جرثومة، وهسه جاي اخذ احسن علاج، والله لازم اروح. عم يطلع علي. اره والله. امي عم تحكي، امي عم تحكي. والله اشتاقي بك شنو قلت لك؟ أنا هم سويت لي سباجيت مسلك، ألف عافية. أخذي فحص جرثومة، هو لازم أسويه والله يا جماعة. يلا امشوا نخلي هاي على الصوبة. بين ما باسل يكمل حكي ويا امي، جاي يحكي ويا امي. خليه على الصوبة. okay، اني هنا عبالك طلعت وجع يجيني والله حسب المرارة. اي مرة بنات رحت على الدكتور على اساس دكتور كلش زين، ووقتها فتحت لكم live من هنيك السنة الماضية، السنة اللي قبلها. رحت من وجع المعدة، تعرفي شو طالعوا لي؟ طالعوا لي زائدة. قال لي عندك زائدة ولازم تروحين تصورين إشاعة ما أدري شنو. رحت صورت إشاعة، هذه بتدخل لجوا هيجي، بيحطوا لك إبر ملون هنا على مود يدخل لجسمك ويبين مثل هذا طبق محوري، تمام؟ اي والله دخلت لجوا طالعوا لي، وقتها سويناها ب200 وشوي، والله العظيم بنات يعني فلوس خلينا بيها. فدخلت بيها، اخر شي قال لي عندك زائده. اي رنين رنين، ايوه رنين رنين. فسويت وهداك همينه ما فاد، ما ادري شو راح اسوي. اوقات والله العظيم بنات اخاف لا سمح الله، لا سمح الله، الله يبعد عني وعنكم، من كثر الوجع اقول باسل هذا السرطان، هذا شنو، من كثر الوجع. لانه اكو ناس تعرفين لا سمح الله يصير عندهم سرطان بالمعده او سرطان شيء، فمن هذا الوجع اقول هيجي، والله اقول متت، اوقات ابكي. اي والله. اهلا ماما. اهلا زيدان. كويس. اهلا وسهلا وني. كويسة. جويتا. رندا تشوا. فرحات. السلام عليكم جماعة، شلونكم؟ ان شاء الله بخير، كيفكم؟ امي عم تسلم عليكم. والله مرحاتني شتا شو لوني؟ الو قوي شتا شو؟ خوش خلينا نحكي شوي. وي تعال. مخرب، لا تخرب. هلا وخالة، شلونك؟ خلخلوا عظامك ان شاء الله. شايفتيني خالة اني؟ غير اني باسل خالة وخالة. ويا ام زيلان. اي اهلا وسهلا الخالة زينة. انتو شلونكم؟ شو اخباركم؟ اهلا وسهلا بكم الخالة زينة والله. اي علي احمد بابا حارة لا تقرب. هاي مو حار، هاي قلبي. بسول الحلو، عيونكم الحلوة، شكرا. هاي قلبي، هاي قلبي، هاي فديت روحي، هاي أطراخي. هو عيوني قلبي. يا ويلي يا ويلي يا ويلي يا ويلي. اهم شيء شعراتي لا يخربوا. لا لا لا. هذا الشيء شلونك شمارو؟ والله اني شبعان ما اقدر اكل. الشعرات محلينه. يبو هاي شو تقول؟ هاي شو تقول؟ تشبه ابو جهالي. يلا علي. انا هذا طلع فلفل عادي، بناكل فلفل مو مشكلة. يما اسم الله فزيت من شنو؟ حط له شي خبزة تحتها، حط له شي خبزة تحتها. لا ما يصير. ليش؟ لك خبزة خبزة مشان ما هذا. عشان تصير الخبزة حارة؟ ايه دقيقة بنات. يلا حط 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 حط. اقعد امي اقعد هلا. حمودي يا عمري قول هاي خالاتي، اشونكين؟ شخباركين؟ شوفهم السفرة باسل.